سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien وتكونوا لاباس. انا ça va bien الحمد لله يا ربي. اليوم رجعت لكم فيديو جديد، توحشتكم بزاف وعندي شحال ما حطيت معاكم les vidéos. ملي رحت لبجايه ما زدتش كامل بنت معاكم. شوفوا البنات، ما نكذبش عليكم، ما كان حتى سبب مقنع اللي يخليني غايبة عليكم. ما كان حتى سبه، c'est juste هكا تفنين ونتفنين على التصوير ونتفنين على باش نبارطاجي معاكم والمونتاج. هذا ما كان، هذا هو السبب اللي خلاني ما نحطش معاكم les فيديوهات. كيما راكم تشوفوا la vidéo تاع اليوم راح نبارطاجي معاكم من الحشيه وروح. كيما راكم تشوفوا البنات هنايا، طلعت presse تاع قهوة، وعلى بالكم احنا في الدار مدمنين على القهوة. كيما انا نشربها صباح وحشية، اللي متابعيني راهم يعرفوني bien. واللي من ضمت لعائلة يوميات أمولة نقول لك مرحبا بك، parce que دخلوني بزاف les abonnés جدد. نقول لكم مرحبا بكم في القناة، نورتوني قناة يوميات أمولة وشكرا. ما تنساوليش برك هذاك ال j'aime هكا باش العائلة تاعنا تزيد تكبر والقناة تزيد تكبر تاني. كيما راكم تشوفوا البنات، طلعت presse تاع قهوة وكان خويا جاب هذيك pâtisserie. هنا البنات كانت عندنا ماني، هنايا درت قهوة قلت لكم، ومن بعد هنايا رحت شللت هادوما الفاكهة. على بالكم الموسم هذا تاع البعويده، تاع الرمان، تاع العنب. هنا كيما العنب هذا ماهوش يخطينا، كل يوم حاضر. وحنا نحبوا هذاك الصفر parce que الصفر يجي حلو ويجي بنين. par contre الكحل وهذاك الاحمر انا نبريفيري هذا الاصفر. هنا شللت، هنا بعد ما شربنا قهوة رحت تمتم، ما خليت حتى الحشيه وناكلوها مع الحشا. رحت شللت هكا وقعدنا مع القهوة مع الفاكهة مع القصره. هنا شللتها. والبنات كاينه واحد ال produit بزاف هايل تاع الفاكهة، تغسلي به الفاكهة تاعك، ينقي لك وينحي لك كامل هذوك هكا الحشرات و ينفكتي هذيك الفاكهة تاعك. ان شاء الله اذا لقيتوني نبارطاجيه معاكم. ومن بعد البنات بعد ما استقهوينا رحت هنايا نشوف الخضرة. كانت اللومبا تاع الكوزينة تحرقوا لي ودوكا راني خدمتهم. دوك تشوفوا مع دوكا الاضاءة راهي ناقصه، mais كي تشوفوا la fin تاع la vidéo كي كنت نصور لكم واحد الفيديو هكا شغل مقتطفات كانت الاضاءة بزاف هايلة. سمعنا عذروني على الاضاءة. هنا البنات حكمت هذيك الخضرة، رجعتها كامل بلاصتها في فريجيدا، اللي تحط في فريجيدا حطيتها، واللي تتحط في السلة هذيك على برا حطيتها ثانيك. كيما البصل كيما البطاطا هذوما ما تقدريش تحطيهم في فريجيدار يخسروا لك، donc سرجتهم كامل وحطيتهم في بلاصتهم. كيما هذه السلة البنات غسلتها، كنت غسلتها قبل ما نحط فيها الخضرة، كانت مغبره، نقيتها bien ب l'eau de javel والازيس، ومن بعد نشفتها وحطيت عليها الخضرة. راكم تشوفوا فيها راهي تشعل تبان جديدة، pourtant هذه السلة عندها قديمة بزاف ملي جينا سكنا في الدار هذه، وحنا عندنا هذه السلة، donc راهي نقية. كيما راكم تشوفوا البنات هنا حطيت البصل من تحتها والفوقه حطيت البطاطا تاعي. خاطش على بالكم حنايا شحال من خطره نقولها لكم ما نقضوش بزاف parce que ما راناش بزاف في الدار، نقضوا قسمه هكا شغل ثلاث عباد، 3 personnes، وما كي خلاص نزيدو نقضو كل وحده و يعني كيفاش يقضوا على حساب العدد الافراد تاعهم في البيت. ومن بعد البنات هنايا بعد ما سرجت كامل هذه الخضرة تاعي، رحت كانت ماما راح دير العشاء، رحت باش نعاونها. هنا ديسيدات باش دير طاجين زيتون، هي دوزنت هذاك، حطت الدجاج والبصل والزيت، هي دوزن في هذاك الباذنجان، وانا رحت قطعت الشلاضه وقطعت البطاطا، قطعتها petits carrés وقليتهم، وهي هكا باش كي يطيب طاجين زيتون والبطاطا والشلاضه يكونوا واجدين كيف كيف. هنايا البنات دارت غلات هذاك ال betterave. على بالكم ال betterave فيه منفعه كبيرة. وشنو انا من الناس اللي ما شغل. ما عندي حاجة فيه، شغل خطره ناكلو خطره ما ناكلوش، mais هو ولا غير فيه منفعه، surtout اللي عندهم فقر الدم مليح ليهم، l'anémie هكا مليح ليهم ال betterave. mais انا ما نكذبش عليكم، ما شغل ما عندي حاجة فيه، شغل ناكل هكا شوية منه والباقي نديرو لماما وخويا، ولا كي كانت ماني هنايا مريضه عطيت لها منه. هنايا شوفوا البطاطا قطعتها قلت لكم petits carrés، اقليتها وحطيتها. ومن بعد البنات هنايا صورت لكم هكا شوية قبل ما نحط الطابله، شاركت معاكم هكا الطباسه كيفاش وجدتهم، وقلت لكم حطيت الدجاج وطاجين زيتون، والفوقه هكا شغل نحط البطاطا. انا البطاطا نحبها هكا، ما نحبش ناكل طاجين زيتون هكاك، نحسو ما يشبعنيش وشغل ما يجيش زعما هكا زاكي ولا. و même البطاطا حنا الجزائريين نحبوها بزاف، كان ما تكونش في الطابله ما باش حيصرا. voilà. من بعد هنا الشربات كنا شريناها، وهذا ال betterave قطعته هكا، درت له الملح، درت له الخل، ودرت له الزيت، وخليته هكا، وتعشينا وشهيتكم في الجنة. وهنا البنات حن partager معاكم هادو les panneaux de drap اللي راهم متوفرين عندي، اني نبيع فيهم. على بالكم بلي شاركت معاكم من قبل بلي ماما تخيطهم، راح نشارك معاكم يعني واش راهم متوفرين حاليا. بزاف هكا طلبتوهم مني في الانستغرام، راني شاركتهم معاكم، mais في اليوتيوب ما حطيت لكمش، نحط لكم هكاك. mais ان شاء الله البنات حن partager معاكم المحل تاعنا ونوري لكم، راهو ان شاء الله راهو في التجهيزات، ان شاء الله من اكتوبر روح راني نزيد ن partager معاكم بزاف سلعه تعجبكم. هنايا يعني اللي خيطتهم ماما راهم في الدار. شوفوا البنات تاع deux places 270,000، وتاع بلاصة 170,000، هكا مانيش غلطه. normalement كاين القماش، على بالكم بلي حنا نبيعوا لوازم الخياطة، القماش كاينه بزاف، يعني les modèles اللي عجبك، وكاين بزاف les modèles. شوفوا هذايا دار 270,000 تاع deux places، وكاينه تاع ماشا تاع دراري صغار، كاين تاع سبايدرمان، كاين تاع الفضاء، كاين بزاف القماشات. بحكم حنايا نبيعوا لوازم خياطة والقماش، تسمى القماش اللي حبيتوه تصيبوه عندنا. كاين هذا ال rose تاع عرايس بزاف شباب جاي بالمخايط تاوعو، donc اي وحده راهي تجهز ولا اي وحده راح عروسه جديدة ولا وحده ما على باليش انا سحقتهم، نخلي لكم هاوليك ال numéro تاع التليفون، وكاين توصيل hors ولاية راح نوصل لكم ان شاء الله. نزيد ن partager معاكم. شوفوا لي هادو ثانيك، هذاك بزاف الشباب كنت خبيت وانا معايا في trousseau تاعي، هذاك القماش ثانيك خيطته لي. وكاين هذاك ال rose ثانيك اللي عجبني grave، قلت لكم هاوليك تاع ماشا هذاك ال rose ثانيك. وكاينه قماشات اللي حبيتوهم ان شاء الله نزيد هكا. عبالكم كاين بزاف القماشات، وشنو انا مانيش شغل active معاكم، mais ان شاء الله من اليوم ومعايا تفتح المحل راح نصور لكم في المحل السلعة، ونصورها لكم في الدار ونصور لكم. واي وحده البنات عندها فراش قديم وحبت تغلفو، هذه ما partagé تهاش معاكم، la première fois راني نهضر لكم عليها. حنا نغلفو الفراش، نغلفو زعما عندك فراش قديم، على بالي ما تفهمونيش نفهمكم، عندكم فراش قديم ولا couette هكا القماش تاعها ما على باليش قدام، تحبي تعاودي له قماش واحد اخر، ان شاء الله البنات فيديو واحد اخر نوري لكم الخدمة اللي انا نخدمو فيها. bon خدمة للدار تاعنا لهنايا وخدمه les clientes، نوري لكم خدمة تاع les clientes، وهكا تزيدوا تدو بزاف تشوفوا بزاف les modèles اللي رانا نبيعو فيهم. هكا هدرت لكم à peine شوية، mais فيديو مفصل ندير لكم فيديو مفصل ونفهمكم كاع واش كاين اللي حابة تغلف ولا، parce que على بالكم la commande راهي بزاف سما، وزيد لازم ندير لكم فيديو هكا نهضر لكم فيه bien كيفاش تغلفوا، نهضر لكم على الاسعار ان شاء الله في فيديو اخر هكا باش ما يهربليش la vidéo تاعي. البنات هنا راني مع تحضيرات للمولد النبوي الشريف. هنايا كنت خدمت الورق تاع الشخشوخه، parce que ان شاء الله في المولود راح معولت باش ندير شخشوخه، راني متشهيه فيها. كل مناسبات رشته رشته شوربة رشته، mais هذا السنة ان شاء الله المولود تاع هذا العام عولت على الشخشوخه. هنا طيبت الورق تاعها، شوفوا كيفاش جاوني. هنايا الورق ما همش مستفين، mais يعني الورق خرجوا لي شابين. وشنو تستف تاعهم؟ خريطة العالم. قلت لكم هنا وجدتهم، طيبتهم وحدي. علاش خرجوا لي هكا ماشي مستفين بيا؟ parce que كنت نطيب ونزرب، عبالكم عييت وحدي. نحب انا زعما انا نفتح وحده تعاوني، بحكم راني وحدي في الدار تسمى جاوني هكا. بصح الورق يعني الجو الورق بزاف شابين. شوفوا هنايا خليتهم البنات هنا، خلوهم في sachet يعرقوا bien، ومن بعد باش تقدموهم، ومن بعد قطعتهم هكا وخليتهم في ال congélateur. ان شاء الله نهار المولد راني نجبدهم. وشنو البنات، حط كي قبل ما تحطوهم في ال congélateur فتوهم هكا باش كي تجبدوهم ما يعيوكمش يعاودوا décongelaw ويعيوكم. انا هذه الطريقة تساعدني بزاف، و même كي تحطوهم في congélateur كي تجبدوهم تلقاوهم بزاف شابين. هكذا البنات نكونوا لحقنا la fin تاع la vidéo. ما تنساوش تخليو لي j'aime وتبارطاجيو la chaîne تاعي مع صحاباتكم. ما بقى لي غير نقول لكم اتهلاو في رواحكم وسلام.